الرقص على السلالم، ولا منها اللي فوق شافونا ولا اللي تحت سمعونا، لكن كمان يبقى الرقص على سلالم متحركة. ده اللي هنشوفه ونعرفه مع حضراتكم النهاردة من خلال حلقتنا الأخيرة من مسلسل الرقص على سلالم متحركة، فأهلا بكم. الرقص على سلالم متحركة تم إذاعته عام 2002 وهو من تأليف كرم النجار، أما الإخراج فللقدير مصطفى الشال، الإعداد الموسيقي لحسن صفافة، أما الموسيقى التصويرية فلإيهاب محي الدين. مسلسل الرقص على سلالم متحركة بطولة مجموعة كبيرة من النجوم: سناء جميل، سلوى خطاب، محمود أبيل، إيهاب فهمي، ياسمين عبد العزيز، والمتألقة دايما ريهام عبد الغفور، ومجموعة كبيرة من الفنانين المتألقين زي محمود عبد المغني ومروة عبد المنعم وشيماء عقيد وإيناس نور. أحداث مسلسل الرقص على سلالم متحركة بتدور حوالين 4 صديقات من طبقات اجتماعية مختلفة، كل واحدة بتعاني من عدة تحديات ومشاكل، وأولهم جميلة اللي بتعاني من بعد والدها نتيجة لانفصال والدها عن والدتها. صديقتها دنيا بتعاني من بخل والدها، أما نرمين فبتعاني من إصرار والدتها على زواجها من أحد الأثرياء ولكنها لا تحبه. أما مشكلة مريم اللي بتقع في مشاكل عديدة جدا نتيجة تدليل والديها ليها. مين اللي قالك ان انا حزينة؟ ماما عملت معايا مشكلة وطردتني من البيت عشان ما اشوفهاش وهي عيانة، عشان ما احزنش عليها، ودي كانت رغبة ماما وانا نفذتها بطريقتي. اذا كنا بنحزن على اللي راح فماما ما راحتش. دي اخر صورة لماما، فستانها ومكياجها وباروكتها كده. ماما ما ماتتش وعايزاني احزن. شيشي، بكرة لما تكبري هتعرفي ان احنا ما بنحزنش على اللي راح، احنا بنحزن على حالنا، على حياتنا من بعده. كده أنانية. ايوه بس الحياة لازم تستمر. انا كرهت دنيتكم من قبل ما اعرفها. أحداث هذا المسلسل بتطرح سؤال في غاية الأهمية، وهو مدى قدرة الفتيات على مواجهة التحديات اللي بيقابلوها في حياتهم بقدر عالي وشديد من المسؤولية. وصولا مشاهدينا للحلقة الأخيرة اللي بالتأكيد هيكون فيها الرد على هذا السؤال والطرح. اللي بتقوليه هو الصح فعلا. حالة جيجي حالة نفسية ومحتاجة لعلاج نفسي، بس ازاي اقنعها ماما وانت عارفة ان اول خطوة في العلاج النفسي ان المريض يشعر بحالته وانه محتاج علاج؟ انا ما عرفتش اقنعها. يعني انا اللي هقنعها يا ماما؟ دي مش طايقة تكلمني ولا تشوفني.
بقول لك ايه رأيك في ناتالي تتولى المهمة دي؟ جيجي بتحبها. طب اخدها معايا ايطاليا؟ مش هترضى يا عمرو. جيجي عايشة في مشكلة حقيقية. تصور ان من ساعة ما ماتت امها ما عيطتش، ما نزلتش دمعة واحدة. جيجي عايشة في محنة انا مش عارفة اطلعها منها. طب وايه الحل؟ كبسة ريف كبسة. نعمل ايه عندك يا صلاح؟ يا نهار اسود. حضرتك بتقول صلاح؟ هو انا متسجل عندكم ولا ايه؟ جه الاوان انك تتسجل يا اخويا. فتشوا. الحشيش ده مش بتاعي. يا لهوي يا مصيبتي يا مصيبتي. اعمل ايه واتصرف ازاي واخوكي مش هنا؟ في يا ماما اهدي بس، ايه اللي حصل؟ ابوكي اتقبض عليه في غرزه وهو بيلم الحشيش. اعمل ايه يا دينا؟ ايه كده برضه يا بابا؟ يعني لا منك ولا كفايه شرك. احنا لازم نجيب محامي. ايوه بس هدفع له منين وانت واخده كل قرش معايا على الدروس؟ اسمعي، انت روحي لاخوكي بسرعه، لازم يجي ويتصرف. وانا هلبس بسرعه واروح القسم. يلا انت لسه واقفه؟ ما تلبسي بسرعه عشان تروحي لاخوكي. اروح له فين بس يا ماما؟ اروح له فين؟ طب انت عارفه عنوانه؟ ايوه في مدينه السلام. يا سلام، مدينه السلام؟ فين مدينه السلام دي؟ هروح ادور عليه في المنطقه كلها ولا اجيب له منادي يدور عليه معايا؟ طب اسمعي، تروحي لميسز نهاد. لا يا ماما، ربنا يخليكي، الا ميسيس نهاد. انت عايزه تفضحيني؟ ماما حسك عينك تروحي لها ولا تتصلي بيها. انا مش عايزه فضايح. انت عايزه اصحابي يقولوا عليا ايه في الكليه؟ الاولى عليهم في الثانويه العامه، ابوها طلع حشاش. لا انت لازم تنجحي. ايوه انت لازم تنجحي. هو يعني ابوكي كان عمل لنا ايه عشان المهندسه دينا تتفضح بسببه؟ خلاص انا هروح له القسم بروع عتب يعني. وانت تذاكري، لازم تذاكري. استنى انت ياما، اقعدي انا هفتح الباب. خش ما تخافيش. مين معاك يا ناصر؟ ده شويه عيال ياما. امشي يا ابن الابلسه انت وهو، امشي. لا في حد معاك يا ناصر. انا دينا زميلته في الكليه يا نينا. بتكذب عليا ليه يا ابني؟ في حاجه يا بنت اعملها لك؟ كده تضيع الفرصه. بابا اتقبض عليه، هتعرف تتصرف ولا لا؟ الحقيقة يا مسز نهاد، جميلة راحت الاتيليه وما عرفتش احوشها. من فضلك خلي انكل عمرو يجي ضروري، انا خايفة عليها جدا، ده كلنا انتظمنا في الكلية الا هي. صدقيني يا جميلة، أنا عمري ما فهمت منى زعزوع. كل مرة كنت بفسر تصرفاتها غلط. وفي النهاية طلعت هي اللي صح. والطرواني الباشا، أنا غبية. اتهيألي إن الطرواني الباشا طلع له قلب، لكن دي للكلب عمره ما بيتعدل. قلبي حاسس إن هو السبب في الحادثة دي. إزاي؟ مش عارفة، بس هروح
ضروري قال لها كلام بشع. انا سايباهم مع بعض في المرسم قبل الحادثه على طول. قال لها ايه؟ بس اللي انا متاكده منه كويس ان ما كانش في حد في حياه امك غيرك انتي. عايزاكي تعرفي كده كويس. وهو ده اللي استفز الطرواني، خلاه يحاول يوجعها ويجرحها في كرامتها. هو بيعرف يعمل كده كويس، بيعرف يجرح الناس كويس قوي. اللي يقف قدامه لازم ينتهي. انا انتهيت كبني ادمه، حولني في الاخر لمرمطون. لكن امك مش كده، فانتهت بالموت. ألفت يا عزام، انت عاوزه ايه من بنتي؟ مش كفايه ضيعتي مراتي؟ دكتور عمرو من فضلك. دكتور عمرو، انا بابا يا جميله. ازاي وصلت الامور للدرجه دي؟ في كل اللي بيحصل لجيجي بنتي. دبريني يا امي، قولي لي اعمل ايه عشان انقذ بنتي حبيبتي، حتى لو كان على حساب رجوعي لايطاليا. انت لسه عايز ترجع؟ لا يا ماما، انا اتخذت قرار نهائي بعدم الرجوع. حتى لو ناتالي مش عاوزه ترجع مصر هي حره. انا غلطتي ان انا ما سمعتش كلام منى من الاول. بعد ايه يا عمرو؟ تخوفنيش يا ماما، مش كفايه اللي قاله دكتور الامراض النفسيه. انا مستعد اعمل اي حاجه عشان جميله ترجع جميله تاني. بكره الجمعه مش كده؟ ايوه، ليه؟ روح عندها لإيزيس من عند جميله. لا مؤاخذة، أصل أمي في الغيط. وده وقت الشاي يا نفيس، اقعد، انا عايزك في حاجه مهمه. ادي الشاي، واديني قعدت كمان. اتكلمي. انا عايزك تروح لجميله. اروح لها ليه؟ انا مش عاوزها في حاجه. وبعدين بروجرام الالوان بتاع الكمبيوتر انا اشتريته علشانها، ممكن اديهولك وخلاص. بقول لك ايه يا نفيسي، الموضوع جد، محتاج لوقفه راجل مسؤول. تقدر؟ انا قطعت المشوار ده كله عشان اقول لك التفتيش جاي بعد يومين، يعني يوم الاثنين. فتح عينك كويس يا سبرتو، بابي معتمد عليك. خد الفلوس دي. يا عطا بالله، كل دول استهانم. باي باي. اشمعنى النهارده اللي نسيت المعلومه استهانم؟ انا خلاص مستغنيه عن زبالتك، انا داخله مرحله تانية خالص. مفيش فايدة، برضه مش راضية تطلع. خلاص اقوم انا، يبقى اديهولها بقى. تعالى اقعد هنا، وانا كنت بعتلك علشان تاكل عنب وبس. انا عايزاك تتكلم معاها تتفاهم. في ايه؟ حددي الموضوع. امال ايه المراسلات اللي كنت بتبعتها لها على الانترنت لايطاليا؟ كان موضوعها ايه؟ ولا حاجه. اخر بحث قريته معلومه وصلتني على الانترنت كده يعني. قولي لي مهمتي بقى وخلصتيني عشان. الله الله، ده انت مجنون بجد بقى. وايه الجديد في كده؟ ناس كتير بتقول عليا كده، بس دكتور عبد الهادي بيقول عليا عبقري. وبعدين لا كلمه عبقري بتهمني ولا حتى مجنون. اروح بقى. مان اقعد. نفيسي. نعم. جميلة بعد موت أمها بتمر بمرحلة نفسية خطيرة. وديها للدكتور. ما احنا وديناه العلاج. أعرف إن المريض لما يرفض العلاج الشخصي بيعملوا له علاج جماعي اسمه العلمي جروب ثيرابي. وبعدين جميلة السنة اللي فاتت كانت عاملة أسرة اسمها أسرة العدالة. احنا ممكن نجمع أعضائها، الضيف وموافي وإزيس ووديدة وكلنا وحتى حضرتك ونناقشها بجد. طيب ممكن أنا وإسيس نتفاهم معاهم؟ تقدر تجمعنا إزاي؟ لا حضرتك سيبي لي انا الموضوع ده. أوكي.
ناصر اورجنايزر. معقول؟ مين هنا؟ مرهان، ما تخافيش يا مرهان، انا ناصر اورجنايزر، ما تخافيش. انت هنا بتعمل ايه؟ وجبت مفاتيح ازاي؟ طب سيب التليفون ما تخافيش لويس، احنا اصحاب. اصحاب وتسرقني؟ لا انا ما سرقتش حاجه ولا عمري هسرق حاجه. انت منين حتى على الاستراحه بنفسك؟ انت هنا بتعمل ايه؟ عايز تعمل استراحه بابي جرسونينا؟ ميرو، لم الدور احسن لك، لحسن اهلك يقروا خبر مصرعك في الجرايد في السويس والفاعل مجهول. بقول لك ايه، لم انت الدور وشغل بقى الجمجمه، وافتكر يا حبيبي العلقه السخنه اللي خدتها قدام بيتكم، فاكر؟ واتهمتها في جيجي. انت اللي عملتيها؟ هو مستعد اعملها دلوقتي حالا وفي ظرف دقيقه. على فكره يا حدق، بابي ورجالته هيجوا كمان 5 دقايق، ولو عملت اي حركه انا معايا سبراي مخدر. تحب تجرب؟ اهدي يا مرهان، اهدي عشان نتفاهم. اوعى طلع السافيه اللي جوه عندك، طلعه وهبلغ البوليس. لازم اعرف انت جبت المفتاح ازاي. المساله مش مستاهله ده كله، الصبر وانت تعرفي كل حاجه. دينا اطلعي يا دينا، ما عادش ينفع. دينا طحن هنا؟ اوعى. ازاي يا سافله يا مجرمه يا واطيه؟ لا انا مش واطيه والله العظيم، ده غصب عني. بصي، دي ورقه الجواز العرف. ناصر هو اللي قال لي انه حلال مادام في شهود وعمري اكتر من 18 سنه. انا مش واطيه والله. انت يا دينا تتجوزي عرفي ليه؟ ومن الصيا ده؟ شرع بصي، اقري الورقه اقريها. لا يا ناصر، اهو كده يا شاطره، جوازك ما بقاش شرعي. شربت المقلب يا حلوه، ده هو ده جزاتي لما لميتك لما هربتي من عند مامتك. تقولي تاخدي المفتاح بتاعي، تخوني الامانه. هاتي المفتاح، هاتيه. هاتي. بقول لك ايه، والله لا افضحك في كل حته، واولهم مامتك اللي عايزه تشوفك مهندسه يا زباله. ما تسيبنيش، انا معيش فلوس اروح. ما تسيبنيش يا برهان، ما تسيبنيش يا برهان. لا ولا تمهر امي. مساء الخير. مساء النور. من فضلك، هي الانسه وديده صالح ما جاتش النهارده؟ لا، جات من حوالي ربع ساعة، بس كان معاها ضيف ودخل على مكتب رئيس التحرير على طول. فاتفضلي حضرتك انتظريه. متشكرة. هو ده يا أنسة اللي هيكتب نقد سينمائي؟ شوف حضرتك، ده نقد فيلم الصرخة، وده نقد فيلم اللعب مع الكبار، وده نقد أنسة وديدة، إزاي عايزة تقنعيني إن الأخ ممكن يقيم جماليات الصورة المرئية يا وديدة؟ أنت فاهمة؟ يا أستاذ سرور، دكتور أحمد يونس ناقد سينمائي كبير وضرير برضه. يبقى يعني ايه يا استاذنا تحدي الاعاقه اذا ما كنتش انا اقيم الصوره؟ والمساله بسيطه، انسان صادق جنبي بيحكي لي كل كدر، وادي حضرتك ورقه من كاتب فيلم الصرخه وبتوقيعه بتقول ان الضيف اللي هو انا راى ما بين سطور الفيلم كما لم يراها احد. اتفضل حضرتك. أنسة وديدة، انت جربتي معايا وعارفة كويس قوي قد ايه انا متحمس للشباب وبديهم فرصته في الوظيفة وفي النشر، بس ده طبعا بعد ما بستشعر بنفسي ان الشخص ده يستحق هذه الفرصة. اقول لك الاخ ممكن نجربه في نقد ادبي لرواية لنجيب محفوظ. لا، في فيلم سينمائي. حضرتك شوف اي فيلم يعجبك وقول له عليه وهو هيجيب لك النقد بتاعه، والنقد ده بقى توديه لاي خبير في السينما وشوف هيقول لك ايه. لو طلع كلامي صحيح وانه موهوب، ليه ما ياخدش حق؟ قصدي فرصته في تحدي الاعاقه. يا استاذ سرور،
دكتور طه حسين عمره ما كان هيبقى عميد الادب العربي لو ما فيش شجعان وقفوا جنبه وايدوه. خلاص يا انسه، النهارده في افتتاح فيلم كلام في الممنوع، يروح السينما ويشوفه، وبكره الصبح يكون النقد بتاعه هنا على مكتبي. يلا مع السلامه. انا اشكرك جدا يا استاذ. العفو يا ابني، ربنا يوفقك. بقول لك يا باشمهندس، انا نعرف يعني انك انت اكبر فني في صيانه العبارات. كنت عاوز اسالك على سؤال كده، ايه اكبر عطل في العباره يخلي وزاره النقل تلغي التصريح؟ سبيرتو، عاوز تخرب العباره قبل التفتيش؟ الخمسه وانت الصادق، وزكاة الاساكر دي ما تشبعش شقك للدنيا اللي انت نفسك تعيشها في تاني. ها قلت ايه؟ بنتي انا تتجوز عرفي؟ بنتي انا؟ لا، انت كدابه كدابه كدابه؟ ده جدعت ان انا جايه ابلغك الحق عليا. عموما اهو ده العنوان، خدي روحي السويس وتعرفي كل حاجه. بنتي انا؟ وانذار اخير، لو بنتك ما سابتش الاستراحه الليله دي انا هبلغ البوليس وهخلف تحتكم بجلاجل. انا عايزه اخلص من القرف ده. انا غلطت في ايه؟ حشت عنها ايه؟ عمري واديتهولها، كرامتي وبعتها عشانها، في الاخر تتجوز عرفي وفي السويس. ليه الدنيا بتحدف زبالتها على دماغي لوحدي؟ ليه؟ خمس دقايق يا اشرف بيه، ابص على الورق في المكتب وارجع اتصل بحضرتك تاني. ماشي، بالسلامة. استاكوز مين؟ انا مضطر اسيبكوا شوية. ماري، خلي بالك من ضيفنا، اكرميه كأنني موجود بالظبط. ما تخافش على بنتك يا بابي، ممكن كاسك؟ لا، لحد امتى بقى يا ميمو؟ لحد امتى؟ بطل شغل العيال ده انت مدير بنك، يعني عاقل ومخك يوزن بلد. كنت لحد ما شفتك. عمرك سمعتي عن راجل عاقل يحرق مراكبه ويضحي بمستقبله الوظيفي عشان بنت في الجامعه زيك؟ سمعت الكاتب الكبير ارثر ميلر حب مارلين مونرو وهي في عمر بنته واتجوزها. تتجوزيني؟ ايه؟ اتجوزك؟ ممكن، بس بشرط تعمل لي تسيير العبارات كلها بكل تراخيصها، وممكن افكر. من غير ما تفكري، انا مستعد اجوزك حالا عرفي واكتب لك كل ثروتي. عرفي ده ايه؟ لا يا حبيبي، ولا بمال العالم كله. ليه يعني اتجننت ولا ايه؟ اتفضلي. رئيس التحرير مبسوط قوي من نقد الفيلم اللي انت عملته، وهيبعتوا النقاد كبار علشان ياخد رأيهم. هايل، عشان يصدقوا اني بشوف. مكسرين يا كبير. مش كده؟ اتفضلي. هو ده بقى الضيف؟ ايوه، شاب كويس قوي وطموح وبيتحدى ظروفه. بتهيألي رئيس التحرير هيشغله. بتهيألي دي ازيز لقيت نوره وجت. وديدة، في حرامية عجل هنا؟
ما تخافش يا نفيسي، انا منبهه على البواب. السلام عليكم. عليكم السلام. يا نفيسي مرحبا حبيبي. ها امال فين الشاي بتاعي؟ خد يا نفيسي. هات يا سيدي. يا اخي خد نفسك الاول. انت مشكله يا بيك والله. هو النفيسي قال لكم على فكره اجتماع؟ هم فاهمين كويس يعني ايه فكره الاجتماع. ممكن حضرتك تجيب لنا جميله وتسيب الباقي على ربنا؟ صباح الخير. صباح الخير. قريتوا جورنال النهارده؟ انا عن نفسي فليته حرف حرف. اصل انا يا اخوانا ليا صبر غريب قوي على القرايه. ازيك يا ضيف؟ انا بومب والحمد لله. ايه ده؟ ما شاء الله ما شاء الله، ايه الجمال اللي انا شايفه ده. ما تتوهش الموضوع. ماما اخدت جايزه دوليه عن لوحه الورد والصبار. اللوحه دي كانت معموله علشان. مبروك يا جيجي. ادي اللي بعدك. فيها ايه اللوحه دي عشان تاخد جايزه؟ انت بتفهم ايه في الفن عشان تنقده؟ ده رايي. غلط. انت ما بتفهمش حاجه. بس ده حكم على شخص، وشخص ملوش علاقه بالفن. مش كل من هب ودب يقول رايه. ايه يا اخوانا ما تستهدوا بالله امال. وبعدين الفن احساس، ومن حق كل واحد منا يقول انطباعه عنه على الاقل. لا دي اهانه ليا. وليكي انت ليه؟ هو انت اللي رسمتي اللوحه؟ ما تردي يا جيجي. انا زي ماما وكرامتي فوق كل شيء. الله، دي الحكايه بقى تبقى مش حكايه كرامه، ده كده يبقى غرور. انا مغروره؟ هو مش بالظبط غرور، لكن بيتهيألي انك حاسه بنفسك قوي. وانت ايه رايك يا وديده؟ وليه ما يكونش ثقة بالنفس؟ متهيألي كلنا محتاجين ان احنا نثق في نفسينا شوية. طبعا الثقة في النفس ضرورية جدا، بس لما الواحد يعمل حاجة مهمة. جيجي مش هي اللي رسمت اللوحة، مامتها الله يرحمها هي اللي رسمتها، وهي اللي أخدت الجايزة. وانا بنتها، ولما دافع عن امي ببقى دافع عن نفسي. هي فين ازيس؟ اهلا اهلا، انتوا جايين من مشوار بعيد، يصح برضو انكم تاخدوا حاجه ساقعه قبل ما تبداوا التفتيش. الساقع يا سبيرتو. ليه؟ دي اول واحده؟ عنك يا سبيرتو. اتفضلوا. ما جاوبتش، دي اول عباره؟ ايوه اتفضلوا. يا ساتر يا رب، ماله كده مركب الغلوسه؟ ولا يهمك، احنا في السليم، يلا بينا نرجع. نوره ما راحتش الكليه وما اعرفش عنوانها. انا عارف بيتها، هروح اجيبها. تعالي يا زي اقعدي جنبي. قولي لي، هي ماما لسه زعلانه علشان راكب ما قالهاش على اخبار منى؟ دي مشكلتهم هيحلوها. المشكله ان دينا طحن اتجوزت عرفي. عرفي؟ دينا اتجوزت عرفي؟ ناصر اورجنايزر. معقوله؟ مش ممكن. ناصر ده ناصر ساقط 2 ورا بعض. طب ايه رايكم في الجواز العرفي؟ الجواز العرفي ده غلط، ومجرد التفكير فيه جريمة. ده مش جواز، ده سرقة. حضرتك بتقول كده علشان عندك امكانيات الجواز الشرعي، لكن بقى في ناس ما عندهمش الامكانيات دي، هيعملوا ايه؟ الجواز لازم يبقى جواز، يعني في مأذون وفي شهود وفي موافقة الأهل. عملت كده لما اتجوزت ناتالي في روما، جواز مدني. ما تخلطيش الأمور يا جميلة، الجواز المدني حاجة والجواز العرفي حاجة تانية. بس الاتنين مفهومش مأذون. برافو يا جميلة، أنا كنت عايزة أعرف رأيك ده من زمان. إيه يا ماما، أنت هتاخدي صفة جميلة ضدي؟ ما تخافش، هي ولا صفي ولا حاجة، هي بس عايزانا اندمج مع أصحابي عشان أنسى ماما. كده برضو يا جميلة؟ أنا عارفة يا تيتا إن أنت عملتي كل مجهودك عشان تجيب أصحابي من الكلية عشان يقعدوا معايا، حتى النفيسي اللي ما بيسيبش ولا محاضرة ساب الكلية وجي يقعد معايا عشان يقعدوا معايا يتكلموا في كلام تافه. نمرة واحد، انت ما رحتوش الكلية،
يعني ما تعرفيش ان النهارده مفيش محاضرات. نمرة 2، اللي احنا بنقوله مش كلام تافه، لان في زميله لنا عندها مشكله ومشكله كبيره قوي، واكيد امها طردتها. انا ما اعرفش ايه المحنه اللي بتمر بيها دينا طحن دلوقتي، لكن كل اللي عارفه انك عماله تبص لنا من فوق لتحت وكاننا الخدم عندك وانت البرنسيسه. قومي روحي لدينا، حاولي تحلي مشكلتها بدل ما تغرقي جوه نفسك. وبعدين ايه ده؟ ايه البتاع الزفت دي؟ انت بتغاظ مني عشان انا ما كنتش بحبك. انا عمري ما قلت كلمه بحبك غير لنرمين، نرمين وبس. مش ضروري تقولها بلسانك انت، يعني ممكن تحسسها انك بتحبها بتصرفاتك. يا جماعه انا لسه طالب، حته تلميذ امه بتوفر له الفلوس عشان تعلمه، واللي في دماغي دلوقتي هو حاجه واحده بس، الماجستير، الابحاث. اضحكوا زي ما انتوا عايزين، بس هو ده حلمي وهحققه. ليه ما اكونش الدكتور فاروق الباز؟ ايه اللي يمنع؟ ولما اكون عايز ابقى كده لازم اتنازل عن حاجات كتير قوي ممكن تعطلني. انت برضه لسه لابسه البتاع. انا بكرهكم كلكم، مفيش حد حاسس بيا حتى ابويا. حالتها بتتأخر يا ماما مش بتتقدم. عارف يا عمرو، انا جبت زمايلها هنا مخصوص عشان الولاد دول بينهم وبين بعضيهم يعرفوا يفتكوا بعض، يتكلموا مع بعض. انما انا عايز اقول لك على حاجه، النفيسي اللي عمله النفيسي ده يشكر عليه، هو اللي فتحها. يلا بينا. برافو نفيسي. وبعدين يا جماعه هنعمل ايه علشان دينا تحت؟ لو اعرف ماما كانت بتحب الرسم ليه، وازاي انا ما خدتش بالي بتمسك الفرشه ازاي، وازاي بتعمل الالوان العجيبه دي. جربي، يمكن تكوني موهوبه زيها. اشمعنى دينا اللي بيحصل لها ده كله؟ روحي لها، مش دي زميلتك وصاحبتك؟ تسيبيها وقت الشده؟ ليه بتحاولي بكل الطرق تخليني انسى ماما؟ والله ما حد بيكذب عليكي، نوره في المستشفى بجد، وموافي اهو لسه جاي من عندها. قرب يا موافي. يا جيجي، يا جيجي افتحي الباب، نوره حالتها صعبه وعايزه تشوفك. لو مش هتروحي هنروح كلنا، ها؟ يلا يا جماعه. هاتي ايدك يا وديده. بذمتك ده وقت تطلب فيه ايدها ده؟ يا سيدي، مين بقى صاحبة الدعابة السامجة دي؟ انا. اهلا، نرمين ابو خطوة، ملكة التسبيل في الجامعة. سابقا وهتشوف. سامعة يا وديدة، اهي اعترفت اني بشوف اهو. انت يا اخي كل حاجه تاخدها هزار كده. بس حلوة والله حلوة. هو حضرتك مش هتوصلنا؟ اصل عربيه السيده نهاد مش هتقضينا، وانا العجله نامت خلاص. انتوا هتسيبوها بجد؟ كلهم نزلوا يا جميله، نزلوا فعلا. ايه ده، انتوا مستنيين ايه؟ انزلوا بقى، انزلوا وصلهم يا عم. حاضر يا ماما. يلا انزلي مع صحابك. وهسيب جميله؟ روحي بس انت دلوقتي، انزلي. ماما يا حبيبي هوصلهم وارجع على طول. ما تتأخرش يا عمرو، ها؟ حاضر. سلام. هما مشيوا خلاص؟ انت شايفه ايه؟ وموافي والضيف راحوا معاهم؟ شيشي، في ناس طبيعيين الناس بتحبهم، وفي ناس ربنا خلقهم واداهم الصحة والذكاء والمال والجمال، لكن ضعاف. اللي أنا مش قادرة أفهم إزاي حسن ده قدر يشيل من قلبك الرحمة والإحساس بالغير. مين اللي قالك ان انا حزينه؟ ماما عملت معايا مشكله وطردتني من البيت
عشان ما اشوفهاش وهي عيانه، عشان ما احزنش عليها. ودي كانت رغبه ماما، وانا نفذتها بطريقتي. اذا كنا بنحزن على اللي راح فماما ما راحتش. دي اخر صوره لماما، فستانها ومكياجها وبركتها. كده ماما ما ماتتش وعايزاني احزن. شيشي، بكرة لما تكبري هتعرفي ان احنا ما بنحزنش على اللي راح، احنا بنحزن على حالنا، على حياتنا من بعده. كده أنانية. ايوه بس الحياة لازم تستمر. أنا كرهت دنيتكم من قبل ما أعرفها. كل عبارات عبد العزيز الفيومي غير صالحة هندسيا وفنيا للإبحار، وتمنع تماما القيام بأي رحلة. اتفضل. تمام. كده انا ما اقدرش اسدد اي حاجه، كده انا ابقى ضعت. مين اللي عملها؟ مين اللي عملها؟ مش مهم مين اللي عملها، المهم نهرب دلوقتي من مصر قبل ما يجي ميعاد سداد القروض وما اقدرش والبنوك تبلغ النيابه. السلام عليكم. مش هو ده مكتب سعاده الباشا اللي قاولنا على العبارات بتاعت عبد العزيز الفيومي؟ ايوه يا سيدي. هو انت تعرفني؟ طبعا. على فكره كله قلصنا، كله 100 فل و26. طب استناني هنا يا عصام. حاضر كده. ادوله اللي هو عايزه لحد ما يشبع، بس بشرط تخبوه في حته بعيده لغايه القضيه ما تخلص، ما نعرفش اسم عبد العزيز الفيومي من لسه المزعجين. حاضر يا باشا. أنا خايفة أوي أوي، خايفة يا عبد العزيز. ما تخافيش، احنا الحمد لله لحد دلوقتي ما فيش خوف، احنا لحقنا بدري قبل ما الفاس تقع في الراس والنيابه تاخد خبر. أمال مريهان فين؟ بتشتري حاجه من السوق الحره وهتحصلنا. يا رب. ما يلا بقى طيري طيري. بنتنا فين يا عبد العزيز؟ بنتنا فين؟ انت مش قلت لي ان كل ده علشانها؟ فين بنتك؟ فين بنتك؟ ما تقلقيش، هبقى ارجع اجيبها. هيقبض عليك. هبقى ابعت حد يجيبها. وانت عارف هي فين؟ ضروري هتتصل بينا، هي لا حد غيرنا هتتصل بينا. يا رب يا رب يا رب. صباح الخير. صباح النور. ايه ده؟ انتوا مش هربتوا لسويسرا؟ المحامي قال لي اني مفيش عليا مسؤوليه جنائيه لاني قاصر، ومش انا اللي مضيت القروض. كنت فاكره لو قعدت هقدر احافظ على حاجتي، عشان كده هربت من بابي في المطار. ليه؟ انت ناويه تكملي مشوار ابوكي؟ ما هو المحامي ما قاليش ان كل حاجه هتتحط تحت الحراسه، حساباتي في البنوك، الفيلا، حتى العربيه. قطعت قلبي. مش عارفه ليه انا مش قادره اتعاطف معاكي. جسمي بيقشعر كل ما افتكر انكم سرقتوا المودعين الغلابه وهربتوا. الحقيني يا جيش، انا ضعت، انا انتهيت. كان حلم عمري افضل فوق اعلى مني، لكن الطريق اللي خدني لبابي نزلني لتحت كتير قوي. انت شايفه ان انا بني ادمه كويسه؟
كفايه انك ساعدتي كل اللي احتاجوكي من زمايلنا. وانا بغبائي كنت بتريق عليكي، بقول دي مش عارفه مصلحتها فين، علاقتها بالمعاقين بتشدها لتحت، مساعدتها لنواره تضييع وقت. كانت النتيجه ايه؟ النتيجه ايه؟ الكل هرب مني في الوقت اللي بيدوروا فيه على طريقه يردوا لك بيها جمايلك. تيتا بعد إذن حضرتك هروح أزور نوارة. برافو عليك يا جميلة، بس نوارة مش هتعرفي كنت لابسة دي. اخلعيها يا جيجي. دي جميلة بنت ابني يا حبيبتي، ده أنا بحبك بكل قلبي. تعالي هنا، تسمحي لي أوصلك؟ ازيكم يا جماعة؟ حسبي يا جميله، المحلول هيقع والدكتور بقى هيجي يزعق لنا. قولوا لها حاجه يا جماعه. لا سيبوها، ده حضنها بيشفيني، انا خلاص خفيت. نادوا الدكتور، نادوا. انا عايزه ارجع الكليه تاني. انت ايه اللي جابك هنا؟ جدتك هي اللي جابتها هنا، وهي اللي قررت كمان انها تبقى مسؤوله عننا كلنا. غلط. اللي زي دينا ما يدخلش شلتنا ابدا. بره. ايوه يلا جرى ايه يا جماعه؟ اللي فينا من غير اي خطيئه يتفضل يجيبها هو الاول. انا يا اخوانا اخر واحد يا السودة دي لسبب بسيط قوي، ان انا مش هشوف الحجاره دي فين. بكره الجمعه كنت بقول يعني لو نطلع رحله زي اللي عملناها الاقصر واسوان. وهتتفتح على ظهر القطر تاني يا نفيسي؟ ايه رايك يا بابا؟ وانا موافق جدا. الخلق ينظرون جميعا كيف أبني قواعد المجد وحدي، وبنات الأهرام في سالف الدهر كفوني الكلام عند التحدي، وبنات الأغرام. شفتي حضرتك ازاي سايبين الاجتماع وبيلعبوا؟ ما احنا في رحلة، خليهم يعيشوا سنهم. ايوه بس هدف الرحله دي ان حضرتك تعملي تقييم للي حصل لنا. لا ما تقلقيش، عموما لو عايزه تلعبي معاهم روحي العبي. لا انا هقعد مع حضرتك احسن. أنا تاج العلاء في
هو الاجتماع الساعة كام؟ ما تقلقيش يا اختي ان تيتي جاي. لا انا كان قصدي على تيتا. مسز نهاد سؤال تاني. الله وديده والضيف وصل اهم. يا عم خير اتأخرت ليه؟ خلاص بقى انا اسف يا جماعه، انا اسف يا ميسز نهاد، اصلي كنت قاعد بخزن صوره الهرم في دماغي. حكوا على ايه؟ معلش يا ميسز نهاد، ما هم معذورين، بعد اذنك اشرح لهم. يا جماعه يا اخوانا، اصل انا في مراحل التعليم كلها محدش وراني مجسم للاهرامات عشان اشوفها، قصدي عشان احس بشكلها عن طريق اللمس. بقول ايه يا ميسز نهاد، ما تكتبي الملحوظه دي في ورقه اقتراحاتك عن تطوير التعليم. وحياتك حصل يا استاذ ضيف. طب سؤال، احنا ليه محدش فينا حقق الحلم اللي حلمه ايام رحله الاقصر؟ هو مش حضرتك كتبتي كل حاجه؟ انت شايفه ان مفيش حد فيكم حقق الحلم اللي كان بيحلم بيه؟ بس ان فيسي وصل للي قاله. وجميلة كمان هتوصل للي هي عايزاه. عارف ليه؟ لانها ما رقصتش على السلالم. مشكلتنا في الرقص على السلالم دي مشكله مزمنه، لانها ما بنعرفش نحدد هدفنا. احنا بنبتدي اي حلم بمنتهى الحماس، وفي وسط السكه بننشغل باي حاجه هايفه. والنتيجه ايه؟ النتيجه ان لا اللي فوق شافونا ولا اللي تحت. خلاص تعبت. ايه الحل؟ لما نملك الحلم لازم تكون عندنا وسيله لتحقيقه. وانا يا جميله عندي حلم غريب قوي، نفسي اما اخلص هندسه ادرس فيزياء. عايز اعرف ازاي القدماء المصريين وصلوا لمعرفه نظريه الانكسار في الضوء. ازاي قدروا يعرفوا ان الشمس تخش جوه المقبره في وقت محدد من السنه قبل كل التكنولوجيا الموجوده دلوقتي؟ ازاي؟ خلاص مش قادرة أكمل. بالذات ما انت كنت ناوية فعلا تكملي للقمة؟ بصراحة لأ، بس في حاجة كده قريت تطلعي فطلعت. في الأول كان أسهل، وبعدين نفيسي. أعمل إيه عشان أحصلك؟ غمضي عينيكي وركزي. أهو. حددي هتقدري تطلعي الحجر اللي قدامك في قد إيه وبأي طريقة. حددت. احسبي كام حجر فاضل لك واقسميه على الوقت اللي قدامك. حسبت. اطلعي بقى من غير خوف. أحصلك. انت عايزه تطلعي ولا توصليني؟ أنا عايزة أطلع. اطلعي. عايزة أطلع. اطلعي. عايزة أطلع. اطلعي يا جميلة. عايزة أطلع. جميلة ودنيا ونرمين ومريهان كانوا محور أحداث الرقص على سلالم متحركة، واللي وصلنا معاهم في نهاية هذه الحلقة للنتائج اللي قدروا يوصلوا لها بعد كل التساؤلات على مدار أحداث الحلقات من مسلسل الرقص على سلالم متحركة. نتمنى تكون أحداث حلقتنا نالت إعجاب حضراتكم. مستنيينكم في حلقات تانية كتير، والحلقة الأخيرة فإلى اللقاء.